Who wants to sing? أنا شريكة بزمرد Social Space وكمان بأتيليه حرتوقة. It's a social enterprise. We're trying to promote cultural events. A group of women عم بيكونوا عم بحضروا الأكل بالمطابخ يلي نحن جهزناها، والأكل عم بيكون عم يتقدم عنا هون. في ستات بيعملوا مونة لحتى يدعمهم، وكمان نحن بندعم small businesses يلي تنتج الكحول اللبناني. Local alcohol كل شيء من ويسكي وفودكا، عرق، wine and gin. Sorry صوتي بشع. أتوليه حرتوقة له 5 سنين فاتح، صار عندنا 40 عائلة عم تستفيد من هذا المشروع. أنا دربت عدد من الستات وهن استفادوا من هذا المشروع إنه يكونوا عم بيساعدونا بالإنتاجية. زمرد كمان it's social enterprise، بيدعم السيدات اللي تعلموا الطبخ، عم نقدر ندعمهم، والستات كمان بالأرياف اللي بتعمل المونة كمان حاطين لهم نملية هون لحتى نكون عم ندعمهم بهيدا الشيء.